السلام عليكم متتبعات ديالي، دايرين لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا جيتكم اليوم ثاني بفيديو جديد، ان شاء الله نخدم معكم واحد الطريس ديال ديك الجلابه اللي كنت قلت لكم خدمت معكم هذيك الملاقيه الهابطه. قلت لكم منا غنخدم شي طريس راه غنشاركو معكم. ها هو هذا البنات، بغيت نخدمو ان شاء الله وقلت نشاركو معكم، واسمحوا لي تعطلت عليكم هذا الشهر المبارك هذا مع غير. يلا بسم الله البنات، احنا غنبداو ان شاء الله الطريس اللي قلت لكم. احنا ضربنا في الثوب ونعاود نضربو في الثوب ثاني، هي حداها نديرو الغرزه ديالنا البنات، نديرو الدائرة هادي. ضربنا في الثوب هنا وهنا، غنديرو داك الطريز ديال واحد راه فايت شاركتو معكم البنات في القناة. وهذا دابا نمشيو لهاد الخويط اللي كيتكون عندنا هنايا، ها هو نخشيو فيه البرا ونلويو على البرا 3 المرات. دابا غنديرو الطريس ديال واحد ونحاولوا نجرو الفوق. اما البنات كما قلت لكم راه كنجرو هاد الطريس الفوق وكنديرو نخشيو البرا هنايا باش نسدو هاد الطريس ديالنا ديال واحد. هو هذا البنات، ها هو سديناه. غنضربو في الثوب، نخشيو البرا تحت الخيط ونديرو الدائرة. ملي ضربنا في الثوب البنات غنطلعو لهاد الراس ديال هاد السنينه هادي. هاي نتمنى يكون واضح لكم البنات. كنطلعو نضربو فيه، هاي نخشيو البرا في هذاك الرويس ونخشيو البرا تحت الخيط. هو البنات كما قلت لكم خشينا البرا تحت الخيط ونلويو على البرا 3 المرات ونجرو الفوق. هو البنات دابا نسدو هاد الطريز ديالنا ديال واحد، نخشيو البرا في هاد العوينة هادي اللي كتكون تحت هاد السنينه هادي، وكنسدو الطريز ديالنا. هو هذا البنات، وهنا كيتكون عندنا واحد الخويط غنحبكو عليه ان شاء الله. ها هو نديرو الحبكة. هو هذا البنات، ها هي حبكنا الحبكة الاولى، نحبكو الحبكة الثانية، كنخشيو البرا في هاد الخيط نخرجوها في الدائرة هنا، ما كنخشيوهاش تحت الخيط كنجر. هذه هي الحبكة البنات، تنعمر هاد الخويط كامل ان شاء الله. هو هذا احنا غنضربو في الثوب من بعد ما كملنا الحبكة، نديرو الغرزه هنا هي البنات. ها هو البنات من بعد ما ضربنا في الثوب كنمشيو لهذا الرويس ديال هاد السنينه هادي. هو هذا البنات، نخشيو فيه البرا ونلويو على البرا 3 المرات. ها هي البنات كنجرو فوق باش كنثبتو داك السنينه ديالنا. هو هذا دابا نسدو هاد الطريس ديالنا، نخشيو في هاد العوينة هادي، نسدو الطريس ديالنا ونعاودو نحبكو على هاد الخويط هذا. ها هو هاد الخويط اللي كيتكون عندنا، نعاودو نحبكو عليه تنعمروه كامل. 1 2 نحبكو عليه مزيان، نعمروه باش يبقى الطريس واقف معنا. خليوه مرخي البنات. كما كتشوفوا انا عمرته دابا بالحبك. هو الطريس ديالنا البنات كيجي على هذا الشكل، كيجي زوين. نضربو في الثوب، المهم البنات هذا هو الطريس ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى يكون واضح لكم وكيجي زوين. وهذا البنات انا نعاود معكم واحد اخر ان شاء الله. انا ضربت في الثوب وغادي نضرب في الثوب ثاني هنايا. وهذا البنات كنجي لهاد الخويط اللي كيتكون عندنا هنا، كنلويو على البرا 3 المرات وكنجرو الفوق، كنسدو هاد الطريس ديالنا، كنخشيو البرا هنايا، كنسدو هاد الطريس ديالنا ديال واحد، نضربو ثاني في الثوب. بعد ما ضربنا ثاني في الثوب كنجيو لهذا الرويس هذا، كنلويو على البرا 3 المرات باش كنديرو طريس اخر. وهذا البنات سدوه، خشيو البرا في هاد العوينة، نسدو الطريس ديالنا. يتكون عندنا واحد الخويط ها هو هذا، غنحبكو عليه تنعمرو كامل باش الطريس ديالنا يبقى واقف. هو هز لي 4 الحبكات هذا البنات. نضربو تاني في الثوب ونمشيو direct لهذا الرويس الثاني هو الفوق، نحاولوا نخشيو فيه البرا، نحاولوا نهزوه كامل باش ما تقطعش لنا الخيط. ها هو ونلويو على البرا 3 المرات. نجرب حنا جرينا الفوق البنات وغنسدو على الطريس ديال واحد. تبعوا معايا مزيان البنات، ما تنساو حتى مرحلة. هو دابا غنسدو على الطريس هذا، نحاولوا نكادو باش كيعطينا داك الرويس مقنت، كيجي طريس زوين. ونحبكو على هاد الخويط اللي تكون عندنا ثاني هنايا، نحبكو عليه تنعمروه مزيان. وهذا المهم الحبكة البنات كتخشي البره تحت هاد الخيط وكتخرجيها بالدائره هنايا وكتجر. هذا هو الطريس ديالنا البنات. ها هو المهم المتتبعين ديالي، هذا هو الفيديو ديال اليوم، واخا جا قصير. كنت باركه اليوم ما عندي ما يدار مساليه، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم واحد الفيديو نطلع على المتتبعين ديالي. ان شاء الله تيخرج رمضان ان شاء الله ويداز العيد، وهنا معكم ان شاء الله بالجديد وفيديوهات ان شاء الله. انا كنتمنى لكم فرجه ممتعة. ولا كنتوا اول ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وزر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. ما تنساوناش من التعليقات. شكرا لكم البنات بزاف.